أشكو فهل لي يا إلهي نفحة تروي شقاق الحزن في لينجلي. أشكو فهل لي يا إلهي نفحة تروي شقاق الحزن في لينجلي. أبغي الوصال إليك ربي إنني تعب وهم قد ألم بمنزلي. قد جئت ربي راجيا مستغفرا أنت الرحيم. سلام حبيباتي، سلام غالياتي، نرحب بكم حبيبات قلبي في وصفات وتدابير أم مرام. ان شاء الله تكونوا كامل بخير، و la vidéo تلقاكم هذه مهنية طيبات ان شاء الله يا رب العالمين. حبيبات قلبي، كما راكم شفتوا بعثت لكم شوية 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 برك من اللقطات تاع الانستغرام تاعي. حبيباتي حبيتكم تروحوا وتفرحوني تماك في الانستغرام، ديروا لي abonner وتابعوني حبيباتي. ندير معكم روتينات، ندير معكم تدابير، ندير معكم يومياتي des fois. على كل حال ما رانيش متفاعله بزاف فيه، لانه راني بزاف ما لقيتش تفاعل فيه، لهذا ما رانيش نحط بزاف يعني يومياتي. انا حبيت في الانستغرام نحط يومياتي هكا لما نلقى تفاعل. هي بسم الله يعني من زمان ملي بديت ما بديتش فيه بتفاعل كبير. هذا وين يعني راني نخدم عليه. على كل حال نتمنى حبيباتي كامل اللي راكم معايا هنايا في اليوتيوب روحوا فرحوني، ربي يجازيكم كل خير. نبداو بسم الله على بركة الله، نصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. بلا ما ننساو حندير معكم هذا، نبارطاجي معكم روتيناتي كما شفتوا حبيباتي. هنا راني نقي في شوية الخضرة كان شراها لي الزوج، جابها لي معاه مع العشية. هاد الخضرة اللي راكم رايحين تشوفوها يعني سقامت له 200,000 كما راكم تشوفوا. دوك تشوفوا معايا، كملوا la vidéo حتى الاخر حبيباتي. ما تنساوليش ال j'aime، راكم تبخلوا عليا بال j'aime. هذا ال j'aime هذاك ما حينقص منكم والو حبيباتي. كما راكي تشوفي وانت راكي هكا، نتمنى منك من اعماق قلبي انك ديري لي j'aime قبل ما تخرجي، ولا راكي تشوفي في la vidéo ديري j'aime، ما فيها والو. كما عودتكم ام مرام لما ننقي الخضرة تاعي البنات انا نديرهم كامل في الاكياس، وهاد المرة يعني لقيت الاكياس تاوعي ما كاش وما كانوا خلاصوا لي على كل حال. ومالفا ما نتقيدش يعني des fois ما نشريش هادوك les sachets de congélation، نخبي هادوك الساشيات اللي نشري فيهم الخبز ونلقاهم كي الحسنة في الدار الله يبارك نلقاهم. des fois والله غير كي نلقى عندي ملميه بزاف نستغنى كامل على هادوك les sachets، يعني نوفر الثمن تاعهم في حاجات واحدة اخرين. على كل حال كما قلت لكم ما كانوش عندي في الدار، فهذا رحت استغنيت على هادوك les sachets ونقيت الخضرة تاعي. شوفوا نعطيكم واحد l'astuce غير صغيرة بالك راكم على بالكم بها، برك حبيت نزيد نقولها لكم on sait jamais، بالك شي وحده تكون راحت لها من راسها، ولا راكم على بالكم الشغل تاع الدار والدراري وكامل. والله العظيم الله المستعان، يعني رانا نجرو وخلاص، رانا des fois الواحد يخدم بلا عقل، بلا عقل يكون عقله ماهوش في بلاصتو كما يقول الواحد. قلت لكم البنات لما ما يكونش عندكم نتوما les sachets كيما حالتي هاد المرة، الخضرة تاعكم ما عليكم الا تفرزوها تنقوها. كيما انايا الزروديه راكم شتوني كيفاش نحيت لها هادوك الاغصان تاعها، لانه الاغصان هما اللي رايحين يعفنوا الخضرة، هما الاولين اللي راهم رايحين ينضروا، وكي ينضروا هما راهم رايحين يروحوا للخضره هذيك، شغل رايحين يهبطوا للنبته هذه الخضرة هذيك، يهبطوا ليها يخسروها، ومن بعد يدوروا لخاوتها. زعما par exemple هذيك الحبة زروديه خمجت هي رايحة تضر واحد اخرين. كيما قال لك بكري. تمرة في صندوق معفنة راهي راح تعفن كاع الصندوق، يعني صح كاينة منها. وتانيك جبدت هذاك البسباس، هذاك البسباس كيما شتوني انا نقية، نحيلو الاغصان تاعو، نحيلو الحشيش هذاك. كي نكمل نحيلو الحشيش ونقيه لازم تمسحوه، ما تخلوهش بالماء تاعو هذاك البسباس كي تخبوه في ال sachet، باش تدوم لكم هاد الخضرة هادية يا لو كان سمانه في الثلاجة، يا لو كان سمانه هكذا البنات. كيما انايا نشري الخضرة لكم تشوفوا فيها تبقى لي سمانه، لانه ولادي ما ياكلوليش الخضرة، وانا des fois كي نطيب نتعمد انه نطيب زعما عشاء ويبقى لي للفطور، فهمتوا البنات؟ على هذه اللي ما نكونسوميش بزاف الخضرة، يعني نشري كيلو ولا زروديه، كيلو ورطل ولا، راهي رايحة تبقى لي سمانه. عندي وشنو البصل نشري بزيادة، والبطاطا نشري بزيادة، نشري قيس 30 mille 40 mille البطاطا. des fois كيما يبقى ليش العشاء يعني ندير غراتان ولا يجي سوا سوا، فالصبحه هذيك نقلي لهم البطاطا، نديرها لهم غير زيادة هكذا مع هذيك شوية تبيسي ولا تبيسي ونص اللي بقالي، ولا des fois الماكلة ما تبقاش كامل، يعني ça dépend على حسب الاحوال، فهمتوا؟ كل نهار وكيفاه. des fois نكونوا شبعانين ما ناكلوش الماكلة بزاف، des fois نكونوا بزاف جيعانين الماكلة اللي طيب تنتكل، يعني كل نهار ونهارو. نعاود قلت لكم على هذاك البسباس نمسحو ونحطو ناشف في هذاك ال casier تاع الخضرة هذيك، وهذوك الاغصان الاوراق تاع bon الاوراق نرميهم على كل حال، وهذوك الاغصان كيما شتوني انا نغسلهم ونخبيهم مقطعين هكذاك. واش نستعمل فيهم؟ واش تستعملي فيهم يا ام مرام؟ ندير بيهم la soupe، ندير بيهم كاش جواز هكذا، par exemple ragoût، نلقاهم ما تكونش عندي البسباس، par exemple كون استعملت كامل الريصان تاع البسباس، فهذوك الاغصان تاعها راني رايحة نلقاهم، نرميهم في الجواز، نرميهم في la soupe، نرميهم، فهمتوا البنات؟ ما ترموهمش. انا ما نكذبش عليكم، يعني انايا صح بكري عندي ما رميت، كنت نرميهم، ما نكذبش على خياتي، صح كنت نرميهم، ومن بعديك وليت لالا وليت نقطعهم كيما راكم تشوفوا ونخليهم هذوك. على كل حال حطيتهم في une boîte هكذا، هذه هي. وتاني الشيفلور تاني كنقطعو نحيلو كامل هذيك دوك الاخرين تاعو الخشان هادوك، استغفر الله سمحوا لي، ونقطعهم. انا تاني كما عارفه هذاك الشيفلور نحطهم في les sachets، قلت لكم. المهم باش ما كثرش عليكم بزاف الهضرة حبيباتي، الخضرة تاعكم باش تبقى لكم ودايم لكم في ال congélateur يعني في الفريجيدير تاعكم، وما عندكمش les sachets حبيباتي، ما عليكم الا الخضرة تحطوها ناشفة باش ما تقيسهاش الرطوبة. هذه هي خلاصه القول. حاجة واحدة اخرى تاني، كي جيت لهنايا بعد ما نقيت الخضرة تاعي ورجعتها والحمد لله، هنايا البنات راحت لي تريسيتي. كنت نبارطاجي مع كنت ندير في la vidéo معاكم، كانت الساعة 6 تاع العشية، راحت تريسيتي. ومن بعد حبيت نبارطاجي معاكم واش جيت راح نطيب هذاك الجواز، من بعد ظلامت عليا خلاص وما عنديش الاناره يعني قاصحة باش ندير معكم فيديو، من بعد كوبيت قلت خلاص معليش. المهم بارطاجيت معكم هذاك الروتين. وهذه غد من داك يا البنات درت الشيفلور كما راكم تشوفوا، غليته بشوية رند وشوية ملح هكا باش تروح لكم هذيك الريحة القاصحه. وكانوا عندي هنايا كان عندي cuisse واحد، طيبته مع شوية حميصه، بصل، فلفل كحل وشوية كركم، هذا ما كان. وخليت كل شيء يتقلى مع بعضه، ومن بعد مرقت غير قليل، غير قليل vraiment قليل، بالك كاس تاع ما تاع غازوز، يعني حطيته كاس ما عمرته وحطيته هنايا وخليته يطيب. بعد ما طاب ليا البنات فتت هذاك ال cuisse هذاك، يعني نص cuisse ماشي cuisse complet، فتته. ومن بعدك بعد ما طابت لي هنايا الشفلور رحت نحيت له كامل الماء هذاك وسكرف كما نقولوا لبستو، ودرت له شوية ملح، شوية فلفل كحل وشوية معدنوس يا البنات، وحطيت حبه تاع بيض ومغرف ولا زوج تاع فرينه وقليتهم بهذا الشكل كما راكم تشوفوا. وكي تقلاو لي bon هنايا باش درتهم هكا بالمغرفه يا البنات، شدوه مغرف وكيلوا بيدكم هكا، ديروهم دوائر ولا وحطوه في الزيت يتقلى. هذه هي. ومن بعد ما قلاو تقلى لي هكا حطيته في ال plat هذا لو رايح لل four. كما راكم تشوفوا جاني غراتا من اروع ما يكون يا البنات، جاني بزاف بنين وهايل، يعني خير من اللي نخلوه هكاك في الطنجره. عاود جوزته في ال four، حطيت هكا في le plat هذاك الشيفلور تاعي، ومن بعد حطيت هذيك شوية المريقه مع الحميصه وهذاك الدجاج سكرفشتو لانه كان غير قليل، فتعمدت اني نفتتو هكا باش كل واحد يدي حقه فيه. وسكرفشت هكا fromage râpé من الفوق ورايح يزيد يعطيكم بنه. حطوا نتوما اي شيدار ولا هاد النوعية ولا، المهم البنات كي نقول لكم ولادي كلاوه وعجبهم، ويعني ما نكذبش عليكم كي ياكلوا الدراري نتهنى. هاد الوصفة جربوها حبيبات قلبي، ما جيتش حنبارطاجيها معاكم حبيباتي والله، ومن بعد قلت علاش لا بالك يستفادوا بينها اخوات واحد اخرين. جربوها ان شاء الله تنال اعجابكم، بزاف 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 بنينه حبيباتي. كاين بزاف منا اللي ما يحبوش الشيفلور ياكلوه هكاك وردات بهذه الطريقة وهو معبص، ما كومش رايحين تستبنوا لهذيك البنه تاعو ولا تشموا ريحته، surtout كي تغليوه بالرند. ان شاء الله تعجبكم، نبقيكم بسلامه، السلام عليكم.